السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة إن شاء الله نعمل أحلى صينية بطاطا، حاجة كده تدفيكي في الشتاء، يعني حاجة كده تحفة. هتعملي أحلى، يعني أحلى مرة تعملي فيها بطاطا بالطريقة دي. جربيها ومش هتندمي. بصوا ده شكلها بعد ما طلعت من الفرن معانا، كانت تحفة جميلة قوي قوي قوي، ولا هتسلقي ولا هتشوي. هنعملها النهاردة بطريقة حلوة وسهلة، وهتعجبك وهتعجب ولادك ان شاء الله. خشي بس وشوفي الفيديو ان شاء الله يعجبك باذن الله. متنسيش بقى اللايك والشير والاشتراك معانا في القناه. بصوا دي مش بطاطا، دي قشطه يا جدعان. هنا نسمي الله، ومعايا كميه البطاطا بتاعتي قشرتها، مسكتها قشرتها وقطعتها حلقات كده زي ما انت شايفه، وغسلناها حلو جدا جدا، وحطيتها في الصينيه. يعني كل صينيه معاكي حاطه فيها مثلا، حاطه فيها كيلو ونص بطاطا. الصينيه اللي قدامك دي فيها كيلو ونص بطاطا، متقشره ومغسوله ومتقطعه حلقات كده ومتصفيه حلو جدا. بس ما تقشرهاش وتسيبيها عشان ما تسودش، تعمليها على طول في وقتها. هنا معايا كيلو لبن، اللي هو يعني كيلو حليب، وحطيت عليه مج الصغير ده سكر. السكر حسب الرغبه. يعني البطاطا عندنا في الصينيه هي ما دهناش الصينيه اي حاجه خالص، حطينا فيها البطاطا بتاعتنا اللي مغسوله، متقشرة ومغسولة ومتقطعة ومتصفية معايا وزي الفل، وحطيناها في الصينية. وده معايا اللبن بتاعي عادي، مغلي مش مغلي اي حاجة، مش هيضر معاكي. ولما ما يكونش مغلي بيكون افضل يعني. حطيت كيلو اللبن هنا، حطيت عليه يعني المج دوت حطيته مية بردك كمان، وحبة السكر حسب ما انت ما بتحبيها مسكرة ولا دلعة. وحلينا اللبن بتاعنا، قلبنا فيه السكر، ورحنا مقلبين السكر حلو جدا في اللبن، ورحنا حطيناها في قلب البطاطا كده زي ما انت شايفه، تبقى عايمه كده في قلب اللبن بتاعها. ودي الصينيه التانية نفس بردك الكميه، واللي احنا عاملينه في دي هنعمله في دي. كيلو اللبن برضو معانا، حطينا عليه السكر حسب الرغبه، يعني بتحبيها مسكره بتحبيها دلعه، دي براحتك انت. ما حطيتش اي حاجه تاني خالص لسه لحد دلوقتي اهو. قلبنا السكر في اللبن، وحطيت عليه شويه ميه صغيره، مج ميه مثلا كده، ورحت حطاه، ورحت مفضيه في قلب البطاطا. ونحط بقى ايه، معلقه سمنه بقى وزبده كده، اللي متوفر عندك دي بقى اهم حاجه فيها. معلقه سمنه تكون، ولو بقى يعني ولو بلدي بقى تبقى احلى. بس مش هنحط اي حاجه تاني. عايزه تحطي لها باكو فانيليا، مكسرات، اللي انت عايزاه. عايزه تضيفي لها المكسرات، زبيب، جوز الهند، سوداني، المتوفر عندك. بس إيه، وفي ناس بتحبها كده وفي ناس بتحبها ساده. انا من الناس الصراحه اللي بحبها ساده. بصوا زي ما هي كده اهي. كنت انا بقى مولعه الفرن بتاعي، حطيتها على الصاجه مش على الشبكه، مش على الشبكه بتاعتنا بتاع الفرن، لا حطيتها على الصاجه اهو. دخلت واحده الفرن الكهرباء وواحده الفرن التاني. بصوا بقى غليت وخدت وش وشربت البطاطا بتاعتها، كانت تحفه. هتقعد معاكي بصوا دخلت معايا الفرن وهي ولا ولعت شوايه ولا ولعت اي حاجه، هي بتشرب اللبن بتاعها وبتغلي وبتاخد اللون الجميل قوي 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 ده، وبتطلعيها بالمنظر اللي انت شايفاه. والله العظيم ما ولعت شوايه ولا ولعت اي حاجه، هي اتحمرت وشربت كده زي ما هي شايفه. حطيناها بس اهم حاجه على الصاجه من تحت من قاع الفرن، وطلعت معانا بالمنظر ده. تاخد معاكي مثلا ساعه ساعه كده في الفرن. وربنا يحسن ما بين ايدينا وايديكم. ما تنسوش بقى اللايك والشير والاشتراك معنا في القناة، ويا رب تجربوها وتعجبكم بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.